هيا بغات تدخل في الطبسيل، هيا بغات تدخل في الطبسيل. راه كليت النص ديال الاخرى قبل ما نبدا. مساء الخير ومساء النور، فيديو جديد غنبدا لكم من المساء ان شاء الله. شوفوا، جات صدفة صاحبتي عيطت لي سمراء، قالت لي اجي انا نوريكم اش جايبه ليا اللي باقا ما شفتوش انا، وقلت اجي نبدا لكم فيديو من هنا باش نشوفوا كل شيء. l'ascenseur اللي من هي bloqué، جيت لهاد l'ascenseur اللي من هنا وانا باركه كنتسنى، يا ربي يكون طالع ما خاسرش وننزل الدروج كاملين. معلومة لحد راه كاين. يا صافي، كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير، كلشي مزيان. شكرا على الكومونتيرات ديالكم، الله يحفظكم ليا. وكتقولوا لي عاودي لنا القصص، درتوا لي ديروا لنا الاسئله، ولكن ما كتشوفوهمش نتوما، عزيز عليكم الجوطيه. ولكن ان شاء الله راه قريبه عاوتاني في بوردو كاينه واحد القنت بحال هذيك l'association ديال ديك النهار، بحال ديك l'association ديال ديك النهار. يلا شفتها، ان شاء الله غنمشي ليها وغادي نشوفها وغنشاركها معكم عاوتاني. زوينه، غنشاركها معكم في ناري الدريات، l'ascenseur تبلوكا. في سميتو في الانستغرام جديد اللي كنحط لكم فيه les associations وداكشي، على ما عاودوا ليا هاوتا زوينة بحال الاخرى، وهذه بالزوينه فيها les crèmes وفيها دانون وفيها بعدا فريغوات. بغيت نشرح لكم بان زعما فيها فريغوات تقدري تلقاي فيها، وفيها الزبده، فيها الخبز، داكشي اللي ديال يوميا، فهمتوا؟ غنحاول نشاركها معكم. اش شجعوني ديما اختكم الهوتات، ما كرهتش نمشي لبلجيكا ونمشي لالمان ونمشي لتولوز ونمشي لباري، تشوفوا شحال نجبد لكم ديال الخماله وتقولوا لي راه ما كايناش والله حتى الخماله. ها شي ديني حتى الكونغو، ديني حتى الكونغو نوريك فين كاينه الجوطيه وفين كاينه الهوته. الهوته انا وصلت. هيا راي تيقولوا لا شوفوا كتقولوا لا كتعوجي، والله حتى هي هكا راه ما كتعوج ما حتى حاجة. تعالي راه ما كتعوج ما حتى حاجة، راه هي كمارتها بحال هكا. الله يرحم لكم الوالدين، متبقاوش تعايروا الدريويشه والله تا مسكينه. شوفوا راه بلا حلوة، راه هي راه صاحبتي شاد الكنافه، اللي شاد الكنافه راه ديما كتجيب لي الكنافه وتجيب لي كعب الغزال، راه ما تيبانش ليكم. راه الحلوة راه هي صاحبتي كتقول لي شوفي انا عارفاك مضروبة على الحلوة، والله وبلا حلوة راه هي كتشوفوها بحال كتصاحبوا فيها العياقه، راه هي هكا خالق الله. اش غادي ديروا لها؟ شو الظلمة الظلمة ها هي الكنافه. غادا فرحانة بكنافتي. انا غادي نوريكم هذه علاش جابتها ليا وشنو هو وقع بيناتنا حتى جابتها ليا مسكينه. دابا احنا غاديين جربتي هاد الدريات. شوفوا شوفوا زكا تزكا تتعانك. شوف لا نعاود حل حل ونعاود لهم انا القصة كيفاش جابت لي هاد الكنافه. شوفوا انا صحاباتي دوك القصص اللي كنعاود لكم حتى صحاباتي، راه انا ملي كنكون تحدثت معاهم ديما كنعطيهم مثال بشي قصة ولا شي حاجة وكنعاود القصص. قلت ليها واحد النهار مشينا للمعرض مهرجان، شفتوا واش كنا صغار كانوا يديروا مهرجانات يبيعوا فيهم المواعين والحوايج اللي ولاو دابا يديروهم في لوطيلات هادوك، وكانوا كيجيو واحد التواركه وكيبيعوا واحد الحلوة، وانا يبان كنت حتى انا وياها وهادشي على الحلوة. قلت ليها وكنت صغيرة ودقتها من عندهم ما بغيتش ننساها. وهي تقول لي هي هذه راه مده، قالت لي ايه عرفتها، الا كان عندي الوقت غنصاوبها ولا ناخذها لك. ومسكينه اليوم ملي خرجت ال restaurant وهي تمشي وهي تجيبها لي، قالت لي انا غادي نجيبها لك. قلت لها الله يحفظك والله انا نوريها لك. يا واو، ah ouais. زوينة والله، شكرا. شفتوا جوجات. Yes, ah ouais. والله شكرا لها بزاف. باقي سخان، راه تسناهم حتى طيبوهم هما. Restaurant. حتى نحلوها نشوفوها. ولكن حنا مالك جاب السردين قال لك غادي نشويه. ها انتم شوفوا كيلو ب 4 اورو 50، ولكن انا صراحة قلت ليها نقليوها بحال هكا مع صغيور. شفتوا صغيور وراه حوته صغيور. انتم البنات راه ما يديرش كواري. لا غنصايب الاخر، راه جبتو pour الكواري انا نصايب. كبير هذاك الاخر. لا، تا ما راه جاب كاينش، ما كاينش. راه جاب جوج ساشيات، انا ما بغيتو كواري، ولكن هذا ما يليقش كواري. غنديروا ليه بحال الشكل ديال الشوبه. هادو راه تعشاو هادوك كلاوه. En plus frais، pour ça انا قلت انا هذا هو اللي في البحر كاع في المكازا كاملة. هذا هو. باقي عام ربي تقول عندهم Quoi؟ ضمانات على ديال. هادي مال هذا جا في هاد الليل، جاك في هاد الليل. المدرسة المدرسة المدرسه، ياك مالك؟ L'école, l'école. Tu sais. بسم الله، doucement doucement doucement. انت السرديلات غتلعب فيهم تا ريحانه، هو راه ملي كطيب طيب مع ريحانه، يطيب مع سلطان. Ça y est. طريقته في السرديل غيديرها الاخوان، ها انتم Et شوف. elle a tout gagné. Ouais, papa, elle est très très forte. Papa, il est très fort. قال لكم غيدير لكم بحال هذيك الخبزة مدورة اللي كيدير مسيو بوراك. Le bébé. Ouais, comme ça. وا pas toucher, pas toucher يا بنيتي. Il y a ما تقيسيش. J'ai le Touche bébé. pas parce que il faut laver toujours les mains. C'est pas. Je vais pas la toucher. Ici. Ici. Mais ايه بغات تدخل في الطبسيله، هي بغات تدخل في الطبسيله. لا، لا، ما تدخلش. العداو. Ici, j'ai Ah, pas ouais. touché. Ici, il y a les poissons. Le bébé poisson. Bah, après. La connexion. انا عزيز عليا السردين سخون، قلت لها حط ليا، وبعد غادي يقلب الطريقة قال لكم ديالو، وانا غادي ناكل اخوتي بحال هكا صافي، وخبيز وبارك عليا بلا طريقه بلا توزه. والله بلا ما نكذب عليكم الدراري، راه عشينا، راه لما كناش غادي نديرو شي طاجين دابا ولادي، لما كناش غنديرو طاجين وشي حاجة ماكله عائلية مع السردين غادي يوقف لهم، كانوا عشيهم بكري، فهمتي؟ قبل منا وحنا تا كناكل. شوفوا راه مشى دار الطريقة ديالو. انا صراحة بغيتو بحال هكا، قلت لي دير لي السردين مقلي بحال هكا، يكون ناشف من الزيت وصافي. Tu veux goûter? بغيتي تاكلي الحوت؟ Tu veux goûter? Je veux pas goûter. Pourquoi? ايوا va dormir، يلا va dormir. Non, je mange. Là-bas. سمعتوا، قالت لي لا تاكلي، قالت لك لا. Dégage. Debout. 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 والله الا زوين. Pas aller la chambre. الحوت والله حتى سردين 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 في بنة السردين. On veut manger. Ah. ها هي وصلت اللقطة المنتظرة. عرفتي عجباتني البنات، راه كليت النص ديال الاخرى قبل ما نبدا، فيها الفخوماج. ها انتم. تقطعي. والله الا زوينة ومسقيه. دابا هذا هو ال dessert، هذه هي اللحظة اللي كنجلس ونشد التليفون ونشوف ونشرب شوية الماء وناكل حليوتي بعدا. انا رجعت لكم، صباح الخير، كي صبحتوا؟ صافي دابا 5 غنحطوه هنايا يشوف شوية في التلفازه مسكين وداكشي، ما غيرجعش ينعس. ها صافي دابا. يلا صباحكم مبروك، نبداو الصباح من هنايا. ايه اش كيدير؟ إيه. وفين انا رجعت تكا شوية غير في الصالون، حقاش غير هنهزو من ديك الناموسيه الصغيرة غيبدا يدير، قلت نحطو تما. كاينه دابا هي راه 6:47، ما غنرجعوش دابا الناس صافي. قلت نبدا بالمواعن هما الاولين ومنها نتحتت معاكم. والله عرفتي هاد المواعن راه قلت لكم تنكرهم، قالوا لي البنات شري الماكينه، وها هي الماكينة محطوطة بحال هاد الشويه، ما غديريش عليهم الماكينة تبقى دير راه عارفين هذاك الصوت بحال شي حاولي مقجوج. لا ما قلت نغسلهم ونتحتت معاكم. كانوا البنات في الفيديو اللي فات قالوا يا كوثر ال salaire ديالكم الحمد لله مزيان، علاش ما بدلتيش كوزينه؟ كنتي قلتي لينا بغا نبدل الكوزينة. قلت لكم بغيت نبدل الكوزينة، ولكن قلت لكم عندي اولويات، وهذوك الاولويات خاصهم العاقه، فهمتوا؟ خاصهم العاقه مزيان. وبزاف قالوا لي علاش ما خديتيش الدار؟ صراحة ما نكذبش عليكم ما كرهتش ناخذ الدار، ومنهم هذه اللي ساكنة فيها انايا، حقاش يمكن ليا ناخذها. كما قالوا لي البنات، هذيك HLM يمكن لك تاخدي privé. شوفوا البنات، HLM راني واخده ب 800 اورو، انا مشيت لل privé راه نخلص فيها 1600. هما اللي على حالتي لقيت الهوته، اش بغيت ندير؟ كنت باغا ناخذها بلانيت انا ومالك وسولناهم وكل شيء، ولكن قال لي مالك تسنى نسولو طفلتي، حقاش طفلتي عندها العقار، كتشري العقار تبارك الله في دبي. هنايا رشتو عندها الرياضات في مراكش، هي الخدمة ديالها هذه. جات قالت لي كوثر زوينة و plan زوين، ولكن راه ما غيليقش لك ملي غيكبروا ولادك. هي زوينه، حدايا المدرسه، حدايا كل شيء، ولكن قالت لي ما ال plan خاوي، من غيكبروا لك شوية ولادك غادي تغرقي هنايا. احسن حاجة شوفي البني في المغرب ولا شوفي البني هنايا، شي حاجة اللي تكون فيها مردوديه، شي حاجة اللي ما غتخلصيش عليها بزاف. قالت لي هنايا الضرائب وغتخلصي عاوتاني على حساب ال salaire، راه هنايا راه كلشي كتخلصوا عليه. بحال دابا كيقول لك راه فرنسا كتعطي الفلوس الدراري، راه فرنسا كتعاون في الكرا، فرنسا كتعاون في كلشي، ولكن كتعاون على حسب انت شحال كتشد في ال salaire ديالك. بحال دابا انايا هاد الدار كارياها ب 800، جارتي عندها الدار بحالي، نفس البيوته كلشي، فايتاني في الوليدات، ولكن خدامه هي خدامه شي 4 السوايع وراجلها اللي ريصه كيخلصوا فيها 384. وشوفوا لي الفرق، شناهي 800 شناهي 384، داكشي على حسب ال salaire وعلى حسب الجنسية. حتى انا ما كرهتش، ولكن داكشي خاصو plan، خاصو programme. داكشي اللي باغاه انا ما باغاش appartement زعما نمشي ونشري appartement في المغرب ونحطها ولا نكريها ونبدا نضارب مع الكراي، ولا حكا يغضب شي واحد يقول لي غنمشي ليها ويبدا يطلع لي الدم وبلا بدا نعاود لكم دوك البلانات. راه سولوا البنات اللي عندهم الديور، بغينا appartement في شي بلاصة تكون سياحية زوينة اللي انايا نقدر ان شاء الله نفرشها ونكريها، فهمتوا؟ اللي تكون فيها شي حاجة مفيدة، ماشي غير نشري. ولكن طفلتي قالت لي تسنى يا كوثر بشوية عليك، شوفي احسن لك البني اما هنا اما في البلاد. وبنادم راه ال salaire البنات راه ما يجيكمش بزاف. دابا صحاب البلاد غيجيهم حكا مليون جوج غيقولوا واو، ولكن راه بغيتي تخلصي الكرا والتليفون والدار، ها هي مشات مليون صافي. les courses، الزيت، les couches، العيبات، صافي هي 500 اورو. داكشي راه كيمشي بالزربه، عندك شي كريدي شي لعيبة، داكشي راه ماشي بحال البلاد زعما، ماشي حساب بحال. ثمن ال appartement هنايا ماشي هي الثمن ديال ال appartement ديال المغرب، عاد زائد الوراق، عاد زائد فهمتي كتزيدي تخلصي شي لعيبات. والله هذاك الشيء راه داخل، الناس اللي شارين ديور هنايا راه يقولوها لكم ماشي بحال البلاد. واحد الصديقة البارح كتبت لي ما كما كتقول لنا شريو الديور، كتقول لنا جمعوا غير ال vacances، وما ال vacances ماشي راجل. ترى دريات هنايا راه كيتواصلوا معايا كتقول لي شوفي اختي انا خدامه Pôle emploi، انا خدامه في la banque، انا خدامه هنا، عرفتي ال salaire 5000 6000 هي والراجل وموظفين، وتتقول لي شوفي اختي الليد متقوبه ما كاينش. ودابا نتوما كاينين شي وحدين ما تيفرقوش بين المحتوى وبين الانسان، راه خاصك تعرفيني انا شخصيا، عاد خاصك تحكمي على بنادم. هذاك راه محتوى بحال دابا دوك اللي كيديروا محتويات ديال الطياب، مالي كاع النهار وهي تطيب في دارها، لا راه هي الحاجة اللي كتفهم فيها واللي كتعرف فيها واللي كيبغيوها فيها الناس. بحالي انا عرفتوني بالنهار الاول بالجوطيه، راه شوفوا نحلف لكم بحلوفي غنديكم ال magasin راه ما غيبقاوش يشوفوني حتى 1000. راه ديك الجوطيه هي علاش كتفرجوا فيا الناس، راه نقولها لكم ونعاودها لكم. والجوطيه في الدم، انا راه كنت في المغرب، راه ما نكذبش عليكم، راه كنمشي للسواق اي مدينة سكنت فيها ولا خدمت فيها نمشي للسوق ديالها ونكتشف البال ديالها. راه دابا نمشي للمدينة ديالكم وانايا غادي نوريكم واش غنمشي ولا ما غاديش نمشي، وغنلقى الجوطيات اللي ما لقيتهمش نتوما. مع نتوما مساكن ما كتعرفوش، فهمتوا؟ بنادم ما كيعرفش. حتى انا اكتشفت، ولكن من بعد بحال دابا واخا نسافر مدينة اخرى عارفه فين نقلب، نمشي لميوغي، نمشي لتولوز، نمشي اي بلاصة نقلب عليها. غنوريكم ان شاء الله كيفاش نتوما تقلبوا على الهوتات. وحتى الكوزينة راه كنتسنى دومي فرونس تجاوبني، راه ماشي غادي نجي ونبني، انا راه ما بغيت نريب، خاصها ضروري تعطيني ال OK ديالها، ولا نهار نبغي نخرج من عندهم غيقولوا لي صالحي هادشي كامل رديه لينا كيف ما كان، فهمتوا؟ ماشي زعما من بدايتي راسي ونوض ونبدا ندير وداكشي، كنتسناهم يعطوني ال OK ان شاء الله وغنشارك معكم كلشي. حنا راه شفنا حتى السيد اللي غيدير لنا الجليج وداك التخربيق، ولكن خاصنا تعطينا ال OK، حقاش ما عنديش انا الكراج فين نخبي لهم الكوزينة ديالهم. مع كانت عندهم واحد الكوزينة الفوقي ديالها مخبيه، ولكن التحتاني ديالها فين غنديروها البنات؟ نلوحو، ونهار نبغي نخرج خاصني نشري لهم واحد ونردوا لهم بلاصهم في حاله بغيت نخرج من هاد الدار. راه هذا هو المشكل في هاد الديور هنايا، ماشي بحال الخاص. الخاص راه ما تريبي ما تزعطري ما وتخلي لي دارو كلها بحال هكاك، ولكن هنا تقادري تصالحي ويقدروا يديروا معاك بزاف ديال اللعيبات، خاصنا غير نتفاهموا معاهم. مع نهار بغاو يصالحوا ليا كنت انا مشيت المغرب، مع هاد الدار ما عطاوهاش ليا همايا، هاد الدار انا تبادلت بيها، تبادلت مع الكاري اللي كان ساكن هنايا. déjà عاودت لكم هاد القصة، شي نهار نعاودها لكم ولا نعاودها لكم في الانستغرام، سولوني عليها ونعاود لكم كيفاش تبادلت مع السيد بهاد الدار. قلت غندير واحد soin visage خفيف ظريف قبل ما يفيقوا الدراري. درتها gommage هذا اللي عندي، ما درت لا قهوة لا حتى حاجه، خديتوها من Auchan البنات، زوين ديال pêche فن ومنعش. البنات هذا ديال Oriflame بديل ديال الصابون الوجه المختلط، انا حقاش غير نيفي اللي كيتزيد ليا ماشي وجهي كامل، ولكن هذا efficace ننصحكم به. ونزيدكم واحد المعلومة عاوتاني، ملي تتغسلي بوجهك مزيان و une fois كتمسحيه عاوتاني كتحسي به ناشف، فهمتي؟ بان البنات اللي وجههم ناشف يقدر يقشر لهم الوجه. انا وجهي ماشي ناشف، غير اكتشفت من انني ملي كنشف وجهي بالفوطه ولا باي حاجة صافي كيولي لي وجهي ناشف، بان البنات اللي غادي يديروه وجههم ناشف غادي يقدر يقشر ليه بوجههم، فهمتوا؟ دابا بغيت نوصل لكم المعلومة، نتمنى تكونوا فهمتوها. بنات هاد ال crème hydratante خديته من Lidl، هو اللي ما كنحيدوش. شوفوا راه كيبدلوا لي غير l'emballage، راه هو مرة يبان لكم زرق يبان لكم احمر، سولتها قالت لي غير l'emballage اختي اللي كيتبدل، ولكن راه زوين غادي يعجبكم. نطلعوا به شوية الحنيكات. البنات هاد اللعيبة والله الا شفتها واحد الشينوا كيبقاو يديروا ماساج بحال هكا، حقاش انايا كنعرف ندير ماساج، راه واخا تشوفوا عندي الضفران راه ما نتوشيكش بالضفراني، ولكن عجباتني une fois كديري بها الحناك والله الا كيطلعوا وكيوليو حمرين. جربوها وردوا عليا. البنات اللي ننصحكم بها غير les points blancs ماشي les points noirs، بحال هكا الزيوت اللي كيطلعوا بحال هكا حدا النيف حدا الفم، هذوك الشوائب صافي تنقي بها بحال هكا. وكاينه فيها واحد الراس ديال التقشير هما اللي لايقين، اما les points noirs جبدي يديك ولا سيري الصالون باش يخدموهم لك مزيان. هاد القلم ديال الحجبان البنات خدتو غير من جوم، بزاف كيقولوا لي تحيدي حجبانك تحيدي حجبانك، وما تنحيدش حجباني من المناسبة للمناسبة، ما نكذبش عليكم والله. انا راه حجباني راه ما عنديش، انا ما عنديش حجبان متشبهين بالرجال ولا شي حجبان، وانا راه قرعه ونوض ننتفهم وكي غنبان انا ما نعرف بحال وجهي ما كتبقاش تبان في ديك البراءة، بحال كنطراسيهم شوية وصافي مع خاوين. درنا لهم الحرقوس، درنا لهم الثومه، درنا لهم القزبر، درنا لهم اللويزه، ما خلينا ما درنا لهم. وهاد اللعيبة البنات هادي راه ناض ليا عليها مشكل، هادي شريتها من جوم كدير 3 اورو، شي حاجة زوينة كتغطي غير هذيك الجبيهه، شتي اخرى وعندي واحد السطل تما كاينه. ايوا نطو لكم واحد الشركة وخديته بحال هكا وكيبيعوا نفس المنتوج اللي كيديري لي 500 درهم وانا واخدها ب 3 اورو شي حاجة وحطيته ليا وجهي. ولكن المشكلة قلبت على النمرة وداكشي ما عرفتش كيفاش نتواصل مع الشركة، كلشي قال لي دعيهم، قلت لهم انا عندي الوقت ديال الوقت نطوي حتى الحوايج، قال لي غير نمشي ندعيهم ونقلب عليهم والله. ولكن زوينة البنات، جوم سميت l'application، ديريها في التليفون صافي ودخلي la carte، راه رخيصة ملي كيكونوا promotion. اللعيبات الشفران راه ما كنشاركش معكم بزاف، ما كنشارككم في الانستغرام داك اللعيبات اللي كناخذ، ولكن efficace واثمنه مناسبة غير بحال هاد اللعيبات البنات وصافي. هذاك القلم ديال الحجبان كنت خديته ب 4 اورو شي حاجة، ولكن راه زوين ورطب وفن وفيه حتى هذيك الفرشات ديالو زعمانك. وكنت خديت معاهم شفران خديتهم ب 5 اورو شي حاجة. البنات بحال العيار كتلصقيهم، وانا صراحة راكم عارفين ما عديش معاهم، غنديرهم ان شاء الله هذوك وان، ولكن بحال هذوك شريتهم لا كان شي مناسبة ولا نتصور بهم ونحطهم وصافي، انا ماشي ديال داكشي. ما علينا البنات ما نطولش عليكم، غنخلي لكم الفيديو هذا. انا يلا غنبدا ان شاء الله الصباح، انا بديت معاكم من الليل ولا من 4 الصباح. تهلاو في روسكم، خليو ليا j'aime ونتمنى تبارطاجيو ليا الفيديو. والله هادشي ديال الروتينات وبحال هكا المونتاج وهادشي والله الا فيه التكرفيس، وديروا ليا j'aime باش نتشجع عاوتاني ونزيد عاوتاني للقدام. شكرا لكم وتهلاو ليا في روسكم، ونشوفكم ان شاء الله فيديو جديد.